حلاوات ديالي، السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم بواحد الحاجه اللي مانيفيك. جبت لكم الجديده البنات، ولكن جيت وجبت معايا واحد الهديه لكم اللي قيمه واللي ما عمرها درتها في لابوتيك ديالي. من غير السولد سي اوتر شوز، كيكون جوج مرات في العام هنايا في فرنسا. مي كنهضر لكم على واحد البروموسيون اللي ما عمرني درتو في لابوتيك، اللي هي حنان شانيل بوان كوم، اللي غادي يطلع لكم هنايا. جبت لكم كود برومو ديالي، يعني انايا كنهديه لكم. كود برومو حنان، باش تاخذوا لي بروموسيون تاع 30% البنات، سواء في السيت ديالي او لا في لابليكاسيون ديالي. كيما بغيتو الجديد يسطيكم البنات، على نضيدرات لي مونطخ لي بيجو، على كاع لا بوتيك فريمون كاع. شوفوا على لا بوتي اللي عندي تمايا، شوفوا لي بيجو كي دايرين، سي اون ناسي انوكسيدابل. البنات اللي غيتسالوا او لا اول مره يدخلوا معايا في القناه، ديجا مرحبا بكم. ديروا ابوني الا باقي ما مشتركينش. حبيت نقولها لكم في الاول الفيديو، حيت عارفه بلي بزاف ما يشوفوهاش. والمهم من هادشي انكم تبروفيتيو اليوم وغدا. اليوم سافو دير في هاد الساعه اللي كتشوفوا فيها لا فيديو، اليوم لو 7 مارس 7 مارس 18 18 اللي كنحط لكم الفيديو كيبدا مع 6 وكيسالي غدا ان شاء الله امينوي. كيسالي لو جور دو 8 مارس امينوي. صافي راه عندكم نهار واحد اللي تبروفيتيو فيه، باسكو جو سي فريمون ديزول ما نقدرش ندير لكم اكثر، ولكن هاد الهديه مني لكم باش تبروفيتيو او ماكسيموم. فهمتوا؟ توجدوا راسكم لهاد الخريف، للصيف ان شاء الله، الله للفصل الربيع، للصيف، للعراسات الا كانوا ان شاء الله، لاي حاجه. منظمات حاجه تنسيك في حاجه، لي بيجو حاجه تنسيك في حاجه، لي بيجو الضو حاجه تنسيك في حاجه. وان توكا كلشي هادشي ما عليكم الا تدخلوا في حنان شانيل بوان كوم او لا لابليكاسيون حنان شانيل، وتستعملوا الكود برومو حنان اللي غادي نخليه لكم هنايا، و تبروفيتيو ب 30% في اي حاجه. لي مونطخ اسي انوكسيدابل، كلشي هادشي ما كيكشفش على البنات، بالسوايع بكلشي، المضمات، كلشي لي بيجو خطيرين هادو، دي شين دي شوفي اوسي. ما نعاود لكمش. المهم فضلت انني نقولها لكم في الاول باش تعرفوا. المهم عندكم نهار واحد بور بروفيتي دو 30% البنات. بيزو ليكم، خليكم مع الفلوق. الحلاوات ديالي، نبداو الفلوق ديالنا فين خليناه المره اللي فاتت او اول البارح. المهم هنايا كنت مشيت صايبت الدفران ديالي عند زوي اونغلوري، اللي كيكون حدا الكنيسه اللي هنايا في مونط لا جولي او لا نواحي باغي. المهم هنايا في 78 داكوغ. هنايا فين كنمشي ديما كنلقى راحتي تمايا. اي حاجه كنقولها لهم كيديروها لي على طفاري انايا، ماشي لي كابسول ماشي غيان دو تو، هادو طفاري وكيجيو زوينين بزاف. اي موديل كنعطيها لهم. هانتوما البنات جايين نعمر ليسونس. هانتوما البنات فريمون كيف غادي تشوفوا يسون بو زوينين. بدلت اللوك زوين و سا ريست توجور نيود. ناري ايدي انا شفين ب هذاك نتاع على الكل كومي سابيل، ديك ديزانفيكتون ناشفين مساكن. اهلين وسهلين، كي دايرين الزينات ديالي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا باحسن احوال. جيت معكم بهذا الفيديو جديده البنات، لقيتوني وصلت سام وقلت ندوز نسلم عليكم وميمتون نوريكم شنو غادي ندير هذا النهار ديالي، حيت عندي النهار مشارجي كيف غادي تشوفوا. كنت قلت لكم خاصني بزاف باش نكمل الصالون ديالي وبزاف د الحاجات. المهم قبل من هادشي اللي غادي تشوفوا معايا شنو ناخذ ولا شنو خديت ولا اي حاجه، المهم اول حاجه نطلبها منكم هي انكم ديروا ابوني لايك الا بغيتوا، وإلا عجبكم المحتوى. واللي بغيت نقول لكم البنات هو راني جبت ستوك جديد واعر في لي بيجو، وعمرت ستوك اللي كان ديجا، وجبت لكم لي نوفوتي تاع هاد الصيف غزالين. وشي وحدين انا لابساهم نيت تحمقوا عليهم. ستيل اللي خرج هاد الصيف هو هادو، كيكون تخاس مع هاد العقيق هادو، كيكونوا الحجر فغي حجر، ماشي شي حجر هكذا اللي زعما كنقول لكم خفيف وديك الشيء دغيا زعما هي باينه فيه ملون ولا حاجه. نو هذا الحجر اللي ماركه ديالو مزيانه كنقولها ولا كاليتي، مخدوم مزيان صحيح. فوالا خارج تري تري على مود هاد الالوان هادو دابا للصيف ان شاء الله والفصل الرابع. وصافي الغزولات ديالي المهم ستيل ديالو غزال. كاينه لاكورميت حتى هي البنات غزاله فنه، حتى هي كتجي فنه في اللبسه. مهم غزالين اللي بوكل دوغاي حتى هما كاينين في النوفوتي. وما تنساوش كاين المضيدرات البنات، عارفه وصيتوني على المضيدرات بزاف وجبتهم لكم. دابا اول حاجه غادي نديروها صراحه، هي اول حاجه كنت غادي نبدي بها هي ميزون دوموند. يعني قلت غادي نمشي تما نشوف شي طابلو باس تكون صغيره، مع انه عارفه بلي بيوت
دابا يا شويه غادي يجيبوا، قال لي واقيلا لا سومان بروجين غادي يجيبوا النوفوتي في لي طابل با. اي قلت غادي نمشي نشوف، نمشي نشوف يا اما ميزون دوموند يا اما كاين واحد ستيل اللي جبرتو عند صاحبتي في الدار الا عقلتو، كيكون عند كيقولوا لهم ميزون ديكو ولا حاجه بحال داكشي نتاع تواركا، هادوك لي فوتوي اللي كيكونوا فيهم ديك القفوله وديك الشي واعرين بحال ديك لي شاز وهذا. مي انا ما بغيتش شي حاجه بحال هكداك دابا حاليا، حيت ما غاديش تبان. هادوك النوع ديال لي فوتوي خاص يكون كيبان الظهر ديالهم، الموتيف ديالهم ما يجيش لاصق مع الحيط، فهمتوني؟ خاص شي صالون اخر ان شاء الله حتى تكون الدار الكبيره ان شاء الله يا ربي. هذا ما كانوا يدير بنادم هادوك النوع ديال لي فوتوي اللي غزالين صراحه، ماشي هياهم مي فوالا با بوغ لانستون صراحه قانعني، هذا عجبني بزاف و شي حاجه بوغ تو لي جور، فهمتوا؟ يجي لاصق في بلاصتو، يجي محطوط في نفس البلاصه ديال الكنابي ديال دابا. مي سينو ان شاء الله في لافونير عندي تما شي ديكورات ما نعاود لكمش، وان شاء الله من هنا للفوق يمكن ندير حتى طابل سالامونجي ولي شيز، اون سي جامي، ما عرفناش. هي كيبدا الانسان كيبقى بادي هكذاك، مي اون سي جامي. اللي بغيت نقول لكم هو بغيت شي طابلو باس تكون صغيره وتجي مع الكنابي، كيف غادي تشوفوا هذيك اللي كانت في بيت اللي صورت لكم مع الكنابي ديالي. بالنسبه للبنات اللي ما شافوش الفيديو غادي تلقاوه في لاشين. سينو هذيك كانت جات معاه، ولكن ستيل ديالها هذيك الجاج من الفوق ما تخليش الخاطري بزاف، غا سامي تعتر هكذا ولا هكذا يطيح عليها الله يحفظ التهرس. الوغ ما خفت على سام وبزاف د الحاجات، سيميو شي حاجه د العود تكون مودرن اولا شي حاجه، المهم تكون مودرن وتجي مع ديك الكنابي وتكون صغيره، سورتو تكون صغيره باش ما تزينليش البلاصه. ايوا هذا ما كان، هادشي اللي غادي نسايي نلقى حبيبات ديالي. المهم انايا هنايا يلاه دخلت الميزون دوموند، مي خديت منها تو بالنسبه للصالون، خديت منها كلشي، بقات لي حاجه وحده اللي غنرجع ان شاء الله ناخذها من بعد. نتوما غادي نوريكم دابا كلشي اللي كاين. شوفوا لي طابل باس اولا هاد الطابله هادي اللي صغيره كيف كتشوفوا، عندها دو تيغوار من لهيه، ولكن الحجم ديالها شويه كبير. كانت رخيصه بزاف، راه يكون بان لكم الثمن ديالها، كانت فريمون رخيصه بزاف باسكو العود ديالها زعما ماشي ديك العود الحقيقي، اولا كنقولوا يمكن من ناحيه لخدمتها ولا العود اللي فيها الماتريال ديال العود باش خدموا ماشي شي واحد غالي. وانتو الثمن ديالها كان مناسب بزاف، مع انها كان فيها بزاف ديال الديتاي. شوفوا معايا هنايا البنات على ما عرفتش كيف نسميهم، واش قنادل ولا قنادل اولا فيزان ولا ما عرفتش، ولكن خرجوهم في هاد الماتيغ النحاس ديال الونسيان، غزالين بزاف والثمن ديالهم حتى هو شويه سخون. انا خديت واحد ولكن نوعيه اخرى في نفس الفورمه ديال هذا تقريبا، ولكن المهم غادي تشوفوه معايا من بعد. فريمون ديكوراسيون خطيرين جدا، سورتو ديك البلاد اللي كنت كنحادي في الاول، في الموتيف ديالو بيج مع الموزون شويه، جاني غالي شويه، جاني 70 اورو، غاليه شويه. قلت نستنى ديك البلاك فرايداي اولا لي فونت بريفي كيديروا فيهم بروموسيون زوين بزاف. سينو هاد الطبق هذا كان ثقيل الى اقصى الحدود. سمحوا لي البنات راني كنت نهضر معكم او ميم طون، مي كانت الموسيقى مجهده، دابا كاع لي ماكازا كاين الموسيقى. غادي تكونوا ملاحظين انا كنصور وتكونوا ملاحظين شمن الالوان اللي خارجين دابايا. اللوان سا ريست توجور سور لو نيود اولا البيج اي تو، ودخلوا معاهم هاد الاجوري اولا اللون الاورانجي شويه، بحال الاكسسوارات الجداد اللي جبت لكم، يعني فيهم لي كولور، فيهم الحياه، فيهم حاجات بحال هكذا. وديجا دايوغ جبت لكم السيت اللي غادي تكونوا شفتوه في الاول، حلقات وبغاسلي في نفس اللون هاد الاجوري هذا اولا اورانجي، ما هو اورانج ما هو مارون، فريمون غزالين في ستيل، والالوان ديالهم غزالين كيكونوا فنين. هنايا البنات كاين دي طابلو باس بحال هكذايا. انايا بغيت شي حاجه تكون اون فادير مكموله شويه، يعني مشات حبه وحده كنقول، ما فيهاش جوج بحال هذيك اللي كانت عندي، وديجا اللي عندي ديجا با مال، غير الكبيره تهرست وبقات لي الصغيره اللي كيرسم عليها صام. ولكن ما بغيتش شي حاجه اللي يكون فيها جوج، ولا تكون وحيده وتكون ديال العود لحدا ان غابيل ديال الديكوراسيون ديالي للدار. سينو كاين هاد الطبقه هادو ديال ديال الفروته، ولا تحطيهم فوق الطبله ديالك كيتو فنين عاوتاني. المخاد لي ديكور تو زوينين البنات، كاين بزاف د الحاجات. وما تنساوش ميزو دوموند دي فوا كيعملوا واحد لوكوا اللي كيكون فيه كنقول لكم هادوك عرفتوا لي موديل ديكسبوزيسيون، كيكونوا دي موديل ديكسبوزيسيون اللي ما غاديش يعاودوا يجيبوهم، وهادوك كيحطوهم اون بروموسيون 50%. كاين دي كانابي، كاين دي فوا دي طابل دي شيز، سا ديبو شنو بقى لهم، فهمتوا؟ فهاد ميزون دوموند هذا اللي كاين في بوشلي، بيان سور اللي كاين في لو غران نو مون بو بوشلي في سونتر كوميرسيال اللي حلو جديد، وفيه شويه ديال ديك ليكيداسيون ولا كنقولوا نتاع ديك لي برودوي، مي يافي با بوكو. غادي نصورهم لكم او كاو
تكون شي بنت سا لو انتريس كيف كنعرفوا سا لوغ انتريس ولا كنقول لكم اللي كيهمهم الامر، فهمتوا؟ حيت كتعرفوا ميزون دو موند شويه سخون في الثمن، ولكن داكشي اللي غتاخذوا منهم ما تلقاوهش فين. وهاد الطبله البنات، هاد الجولي طابل هادي اللي راها موين في لاطاي، با غروند با بتيت، ديال لو فغي بوا البنات، وكلشي هو هداك. فريمون تهبل جايه في بلاصتها، فنه، عجبتني، حمقتني، سطتني. الوغ بديت كناخدها لكم هكذا من تو لي كوتي، كيف غادي تشوفوا دايره 150 اورو سامبل. مشات من الفوق عندها واحد الاوفال ديالها ما مشاش نيشان، يعني مشات معوجه شويه متدرجه كنقولوا، وبزاف د الحاجات زوينه بزاف. الوغ باقي كندير الدوره في المغازه بوغ نشوف شنو كاين، شنو اللي كاين اخر، باسكو ما نقدرش ناخذ ديسيزيون هكذا. الوغ هنايا لقيت هاد لي بلوم هادو ولا كيسميوهم فخي ديال بصح، ناشفين، وكيجيو غزالين، دايرين لهم 12 اورو كنظن ولا 13 اورو. لقيت فحالهم عاوتاني في فين في ستوكوماني ولا ما نعرف، ولكن شويه موان بو عليهم، موان شويه قلالين شويه في الزين ديالهم على هادو. لقيتهم بربعة ولا 5 اورو، يعني كاين شويه د الفرق. المهم هادي الدوبل ولا اكثر، ولكن هادي زوينه عاوتاني، لا كاليتي ديالها لا بغيتي ما نكذبوش. سينو كاين هاد اللون هذا اللي كيسطي، اللي خرج دابا هي طوندونس، كيف كتشوفوا هاد اللون الاخضر الزرق، هاد الالوان كلهم خرجوا كيسطيو. هذا بحال تيدرين، حنا كنقولوا لهم بريفيه تيدرين. القمح، القمح اللي كنا ناكلوه هكذاك، نقطعوه ناكلوه هكذاك، هو اللي داروا في هاد صبغوه ولا ما عرفتش، و اي سون فري كنقول لكم، راه ديال بصح ماشي ديال بالعاني. وهاد البوكي هذا يسطي يا البنات، كيسطي فيه كلشي، فيه الالوان كيحمقوا. المهم اللي عندها اللون هكذايا في الدار بحال هاد اللون، غادي تاخذ هاد البوكي وتحطو في شي فاز، غيجيها فن. كاين دي طابلو باس بحال هكذا، كاين شنقول لكم مناظر فريمون خلابه. الا كتسمعوا شي صداع نتاع تشك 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 تشك، هيثم كيديسيني حدايا. فوالا الغزيولات، كاين بزاف ديال لي ستيل، غادي تشوفوا معايا شنو اختاريت، شنو اللي غادي ناخذ. اي حاجه غادي ناخذها غادي تشوفوها معايا، غادي نوريكم كلشي وتاخذوا فكره وشحال وشكون اللي احسن وكلشي اللي بغيت نشرح لكم، فهمتوا؟ يعني فريمون كاين بزاف د الحاجات اخر ما كاين. وكيف كتعرفوا ميزون دو موند لا يعلى عليها في الديكور. فايته كلشي اللي مغازا تقريبا في الديكور ايتو. عندها ديك الشي واو، عندها ديك الشي ستيل ديالو غزال، كوكونين كي كنقولوا، شي حاجه اللي دافئه، شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي ما كايناش في لي مغازا اخرين، اولا واخا يديروا شي حاجه بحالها كتكون شويه، فوالا كنقولوا كتكون شويه مجهده عليها، ولا كنقولوا حنايا فولغار عليها، يعني ما كتكونش بلو ميم بوتي. كي غادي تشوفي لا ميم بوتي. هاد لوغلوج هادي عاوتاني كي مشات تلقاوها في بيوت، تلقاوها بزاف ديال المغازا، ولكن سبحان الله السبيسياليتي ديالهم كتبقى ميزون دوموند هي احسن حاجه. ماشي حيت كتغلي، نو، حيت عندها فريمون دي زارتيكل اللي مزيانين بزاف. وشفت هاد لا طابلو باس هادي اللي عجبتني بزاف، هي سي با اون طابلو باس، اون فيت سي ان تروك تحطي فوقو شي حاجه، مي حمقتني حتى هي. فريمون انايا غير كندخل لميزون دوموند كيعجبني ديجا الديكوراسيون ديالهم، كناخذ منهم دي زيدي. يا بوكو دو شوز تمايا. وما تنساوش ملي كتدخلوا كتلقاو ديك الكتوبه عندكم في الباب، سواء شريتو سواء ما شريتوش، ما تنساوش تاخذوا ديك الكتوبه اللي كيكونوا عندهم في الباب، باسكو كتاخذوا منهم دي زيدي دو مالاد في لا ديكو ديال الدار. كيكون كيحطوا لك ان صالون اللي صغيور، كيفاش تصايبيه، كيفاش اورغانيزاو مع لي ميبل ديالهم بيان سور. ولكن انت تقدري الا كان البيدجي ديالك صغير تمشي تشري نفس الديكوراسيون من بلاصه اخرى، باسكو ما نكذبش عليكم كاين بزاف ديال باغ اكزومبل لي فاز، اولا ديال لي بوجي، اولا شي حاجات بحال هكذا، كيكون الثمن ديالهم في ميزون دوموند غالي شويه ولا دوبل الثمن. كتلقايهم في ستوكوماني ولا في اكسيو ولا هذا بسيط في الثمن، بصح ماشي نفس الريحه ولا، ولكن الا بغيتي غير الديكور كيكون تقريبا نفس الديكور. الوغ فوالا كل واحد يمشي على البودجي ديالو، فهمتي؟ دائما كنقول لكم هاد الهضره. سينو هاد الطابي ديال الدخله الدار عجبني بزاف، اون بونبون مخدوم هكذايا بالحبل، فريمون غزيول. الثمن البنات قلبت عليه ما جبرتوش، ما عرفتش، اون فادير يكون بديك 24 اورو ولا هذا، ما عرفتش واش بان لكم هنا شي حاجه ولا 19 اورو ولا ما عرفتش. اون توكا غزيول. انا عندي واحد حتى هو نتاع العود في الدخله ديال الدار، مي فيه الكتابه. اون توكا زويون. كاين بزاف د الحاجات، كاين هنايا هذاك الشيء ديال الحيوانات، وهنايا كاين دي تابي بحال نقول لكم مشترى. كي كنقولوا المشترى يعني ملي كيكون هيدا الطريف صغير، ولكن الا بغيتيه في الكبير غادي تلقايه غير تحت منه. هذا كيبينوا لك غير كي سميتو مشترى، مون ديو كي سميتهم هادو دي نوفو دي تابي هادو، دي شونتيون.
فوالا ليشونتيون، وكاين الكبير ديالهم راه غير تحت منهم باش تاخدوا الطابيات ولا هذا. فريمون كاين دي ستيل واعرين. وانايا لو ستيل اللي كان عجبني واحد الخاطره الا عقلته العام اللي فات دخلت وقلت لكم باللي هاد الطابي بشحال ما بقيت غادي ناخدو باسكو زوين بزاف، وكنت قلت لكم باللي مراد الا عرف الثمن ديالو ما غاديش يسطم عليه. فهمتوا؟ وكاين ماشي هذا هو، هذا حتى هو غزال البنات، ولكن هذا رخيص عليه فريمون. حلاوه حتى هذا داير شي 30 40 30 نو 130 ولا 140 اللي دايرين، ولكن مزيونين حتى هادو. كاينين وحدين اخرين اللي انا عجبني وغادي تشوفوني غادي نداه، غادي يتحماقوا عليه واحد كان عجبني العام اللي فات. البنات اللي كانوا معايا العام اللي فات غادي يعقلوا عليه مزيان، من اللي ما كانوش معايا غادي يتعرفوا عليه دابا. يا ويلا هو نمشيو دابا كنشوف لكم الدويره حتى نوصل لعنده. ويا الغزولات ديالي صراحه كاين بزاف د الحاجات مزيونين هنا، كاين بزاف طابيات ما نقدرش نحل كلشي، مي فريمون هادوك اللي عجبوني حليتهم شفتهم كي دايرين. صراحه ما قنعونيش بزاف. كاين دي لامب اولا هادوك اللي كيديروهم في البولات الفوق السقف، فنين عند ميزو دوموند زوينين والثمن مناسب. والله عندهم الاثمنه مناسبه بالنسبه للبنات اللي كيجيب لهم ربي يغليو بزاف. سا ديبو لارتيكل، سا ديبو الخدمه ديال العود، سا ديبو الخدمه ديال الحديد اولا الميطال باش خدموا ولا هذا. تما فين كيغليو شويه على الاخرين. الا مشيتو تقارنوا ما بين لا كاليتي باش خدموا هادو لا كاليتي باش خدموا الاخرين غادي تفهموا علاش كيغليو شويه ديك شويه على لي ماكاز اخرين. سينو البنات الا شفتوا غير المنظر كيشبه الاخر وتقولوا بلي ميزو دوموند يغليو على اخرين، راه ماشي هذاك الشيء. المهم واحد البنت سولتني على لي سيرفيات اللي عندي فوق الطابله، انا خديتهم ميزون دوموند حبيبه ديالي كانوا بشي 12 اورو ولا 10 اورو ما بقيتش عاقله. كاينين هادو عاوتاني كاين بزاف وجبرت حتى ديالي. جبرتهم واقيلا في واحد الطبله اخرى. المهم كاين هاد اللون هذا اللي فيه قناتي بالدوغي، المهم دايرين 10 اورو كيف كتشوفي فيهم اربعه. هادو شويه صيفيين اولا التوب ديالهم شويه خفيف، الاخرين دايرين بحال التوب ديال الخيط اون فادير. وكاين ميم لي دغا ديال الطبله ديال لي ناب اون فادير. وعجبوني صراحه هاد البويض حمقوني. وبغيت نوري لكم لي سيت دو طابل شويه يغليوهم يعني 6 اورو الواحد واقيلا. باش تعطي 6 اورو الواحد شويه صعيبه، غتقام لك غاليه الربعه، ولكن فنين. وسينو كاين هذا الموديل هذا الا بغيتوه كاينين صغاورين جابوهم ميزون دو اكسيون. جابوا هاد الستيل هذا بحال تقريبا هذاك التحتاني اللي فيه الابيض، جابوا ديك الستيل تقريبا ولكن صغيورين بحال يجيو لك قد الطبسيل ديالك العادي. جابوهم وقيله الثمن مناسب شي 3 اورو ولا 2 اورو كالك. ما شفتوش باسكو انا عندي من اكسيو شي وحدين اللي فنين ديال لي كوكياج كنحماق عليهم. صراحه ما كنقول لكمش اكسيو كيجيب حاجات خايبين، نو كاينين هذوك د الكوكياج غزالين. كيف قلت لكم البنات كاينين هذوك د الكوكياج فنين في اكسيو، ما عرفتش واش تلحقوا عليهم ولا يكونوا سهله. كاين بزاف د الحاجات اللي تاخذوهم من اكسيو مزيونين، وبحال الشبيكات شبيكات يعني عاديين ايتو مزيونين عندهم كانوا كيجيبوهم غزالين. يعني كاين دي تروك اللي غادي تاخدهم لي بلونش حتى هما خديتهم من اكسيو فنين. كاين هاد لا بلونش هادي غزاله في الصراحه ولكن كبيره فريمون، هادي ديريها وتقطعي فوقها ولا تبريزونتي فيها شي حاجه فوق الطبله ديالك. فريمون فنه فنه فنه، عاطيه منظر. او الا عندك شي بالنسبه لهاد المعلقه حمقتني ولكن جبرتها ايبر شير. ما عرفتش داروا لها 20 اورو ولا 18 اورو، جو لي تروفي ايبر شير جو سي با بوركوا. سينو بالنسبه لي باي البنات، لي باي دابا يخرجوا يا اما هادو د لاسيي او لا خرجوا ديال الجاج، خرجوا ما بقاش البلاستيك يعني نقولوا ما بقاش البلاستيك يدور. وصراحه عجبوني هاد لي بوتاي هادو ديال الشرب، وخفت الجاج ديالهم جاني خفيف. ما عرفتش سامدي كلكو شوز واقيلا واش شفتهم في ستوكوماني او لا شفتهم في لا فوار فوي ولا كي سميت هذيك المغازه عندهم ان كوا ديال العود واقيلا شفتهم فيهم. سينو هادي ما عرفتش لما كتصلاح واش للزيت واش العسيله، باسكو فيها جوج حاجات، فيها ديك الاخر ديالها الكبير البوله الكبيره، وفيها ديك الصغيره واللي ما عرفتش شنو يديروا فيها لداخل. اللي دارت فيها شي حاجه تقول لي شنو دارت فيها. فريمون عندهم دي بون شوز الصراحه، ما نكذبوش على بعضياتنا. عندهم دي بون شوز دي بون زارتيكل بون كاليتي. الحاجه ملي كديريها ميزون دوموند ما كتلقيهاش مطليه في اي دار، كونتريرمون لاكسيون. اكسيون مثلا شريتي الصينيات تلقيها مطليين. المهم كاين هاد البوكس هذا اللي سطاني ما طقتش الثمن ديالو باسكو لي سوبر بو، وجبرت فيه 7 اورو و80 ولا ما عرفتش الثمن اللي مكتوب تما 7 اورو 48 ولا ما عرفتش. وما عتقتش الثمن ديالو نهائيا باسكو سي ان بوكس اللي غزال وواحد اللي بقى
كيف كتشوفوا 7 اورو 28، ومن اللور داير 30 اورو. الوغ ما طقتش ومشيت ديريكتومون لاكيس باش نعرف واش بصح داير 7 اورو ولا 30 اورو. جبرتو باللي كانوا دايرين فيه التخفيض وباللي بقى ب 7 اورو، وخديتو تو سويت. ونسيت ما سولتهاش واش عندها دي زوتر، باسكو انايا خديتو. هو الصراحه تقدري ديري فيه الخضره، ديري فيه اللي عجبك، وديري واحد فوق واحد، وديري واحد فيه البصله، واحد بطاطا، وديري وتحطيهم هكذايا حداك. فريمون يسون كانون. مي نسيت ما سولتهاش واش عندهم شي واحد اخر في ستوك. انا خديته لصاب، هو عنده ديك اللوان البلو وديك الشي في البيت ديالو. الوغ حطيتو له وحده الناموسيه ودرت فوقو البلاد. جا عطى منظر غزال بزاف. حاليا حيدت له كلشي من البيت ديالو، عنده لو بيت فيد وما بغيتش نكثر عليه تمايا دي تروك. مي ان شاء الله الا رجعت نرجع على لو موبيلتي لي كي قلت لكم باقي ما خديتوش الموبيلتي لي. وإلا رجعت لتمايا غادي نشوف واش نلقى عندهم واحد اخر، اولا نصوروا لهم باش نشوف واش عندهم تما واحد اخر. و ومن بعد غادي ناخدو له نديرو له فوق واحد فوق واحد. باش هكذايا يحط فيه دي بتي جويله شراهم جداد ولا هذا، وغادي يجيو له فنين. وديك ساعتي غادي نستعملهم حتى انايا، ولا بغيت في الخضره ولا اي حاجه. هذا ما كان غزولات، باسكو هاد الشبيكات ديال ميزون دوموند الفروتاس كيضيعوهم لي. الخضره سي با غاف، مي لي فخوي كيضيعوهم لي. ماشي مديورين لي فخوي. فوالا. سينو كيف قلت لكم الغزولات ديالي كاين هذا الناب ديال ديك لي سيرفيت اللي وريت لكم. سمحوا لي كثرت عليكم الهضره، مي فريمون حيت كانت الموسيقى ايتو راكم عارفين اللي كاين. سي ميو نشرح لكم كل شيء. كاين هنايا لي سيت دي طابل. صراحه لي سيت دو طابل عندهم بزاف شكيلات. اللي ننصحكم هو ديك الشكل ديال لافوي، اولا كنقولوا اللي داير بحال الورقه ديال الشجره. هذاك ما غاديش تلقاوه في بلاصه اخرى، ما شفتو حتى في شي بلاصه. سينو لي سيت دو طابل العاديين ديال العدود تلقايهم في اكسيو بنص الثمن، ميم با قل وقيله. فوالا اللي زوينين كاع كيديروا لهم اكسيو على 3 اورو كنظن. الوغ الوحده. وهنايا تلقايهم بستة، هذا يعني دوبل. فوالا غزولات ديالي. سينو لا كاليتي سا ريست با لا ميم كنقولوا ماشي بحال بحال، ولكن حنا لي سيت دي طابل ماشي غادي ناكلوهم، يعني كنحطوا فوقهم طباصل. اي بوان فينال. هنا علاش كنصور لكم البنات الطبالي، كنوري لكم لا ديكو كيفاش كيستعملوا لي ناب، كيفاش كيستعملوا هذا. فوالا كيجي لهم لا ديكو غزاله بزاف. انايا هاد الطبله هادي غاليه بزاف، دايره 1400 اورو، حيت الستيل ديالها قديم كيف كتشوفوا. شحال هادي الا كنا شفنا ديك الطبله نقولوا ناري على طبله كلها ممحيه، كلها مجروحه من الجناب. وهما دابا ولاو يديروا العود ويجرحوه هما نيت من جنابيتو. وكاين هاد لي سيرفيت هادو اللي فنين، شفتوا هادوك البويض اللي فيهم البيج يحمقوا. هادو واقيلا 12 اورو الا ما خفت نكذب. 100% كوتون، ديال الكوتون. راه هاديك لي سيرفيت كيكونوا كوتون هادو 11 €. شفتوا فريمون غزالين البنات. يعني كاين دي سيرفيت في ميزون دومون الثمن مناسب وفيهم 4. يعني الا حطيتهم حدا الضياف مزيانين بزاف. خرجوا حتى الموطاد في الميانات. العود، شوفوا العود غادي تلقاوه اي حاجه، باسكو دابا العود بحال اختاروا واحد النوعيه ديال العود اللي بداو يخدموا به، واحد النوعيه ديال الخدمه اللي كتشهيك انت في العود. واخا الناس اللي ما كيعجب لهمش العود، اون جينيرال انا العود اللي ما كيعجبنيش هو العود ديالنا القديم اللي كيكون في المغرب في الناموسيات وفي الماريويات. هذاك العود ما كيعجبنيش. عندك واحد العود اخر كيكون عند الكور، كيكون ماغو فونسي على كحل ماغو فونسي، كيكونوا غاليين اون بلوس. هادو كنهضر لكم عليهم ولكن كيكونوا غاليين. سافو با دير كو غاليين غادي يعجبوني، نو. كنقول لكم بلي كاين واحد النوع ديال العود اللي ما كيعجبنيش نهائيا بتاتا. الوغ هذاك العود ديالنا د البلاد شحال هادي ما كيعجبنيش نهائيا. سينو كاين واحد العود اخر اللي كيكون ماغو وعنده دي موبل في شكل وديك شي تراديسيونيل والدار كلها ماغو بديك العوديتو. هذاك جو ديتيست، ما كيعجبنيش. ومني كندخل لشي دار بحال هذاك كنعرف نتاع لي فيو ديريكتومون، كنعرف هاد الرجال الكبار اولاد العيالات الكبار كيكون نخليو هذاك الشيء. المهم هاد لي سيرفيت اللي راني نحادي فيهم هما اللي عجبوكم راهما عندي في الطابله. الثمن ديالهم واقيلا كانوا حتى هما 11 € ولا 10,99 €. هي هذيك، ولكن هنا ما كانش فيهم الثمن. الوغ هذه اللي كانت بقات خديتها. سينو ما كانش باقي تما شي وحده اخرى في هذا اولا انا ما رديتش البال. اون توكا كنت كنشوف واش يكون عندها شي ناب. ساعه ما جبرتش، باسكو ان شاء الله الا خديت سالا مونجي يمكن ناخذها من ميزون دو موند اوسي. الوغ كاين بزاف لي سالا مونجي اللي عجبوني، مي خاصني شي وحده اللي كتكبر مني نحتاج لاطاي كبيره، فهمتوني. راني قلتها لكم ديك النهار، خاصني يعني انا ديالي كتاخذ 4 د الناس 6، ولكن 6 كنكونوا سيغي، فهمتوا. يعني خاصني شي وحده تكون بصح ديال 6 الناس، تكون كبيره، ولكن تكون مني يكونوا معايا الناس نديرها على الكبر ديالها، ولكن مني ما يكونوش معايا الناس نرجعها بحال هذه اللي عندي دابا على حسب البلاصه اللي عندي انا في سالامونجي، باش ما تجيش مزيره لي لونطري، فهمتوا.
هذا ما كان، وان شاء الله الا جبرتها عند ميزون دو مود اوكي، ما جبرتهاش غنشوف بلاصه اخرى. سينو شوفوا معايا هذا، فريمون ان انستون جي ايزيتي باسكو فريمون جاني رخيص، داير شي 129 اورو، ولكن يهبل البنات. تصوري معايا دابا يكون عندك هذا وديري فيها واحد البوكس اللي غيكون فيه اولا الشبكه اللي غادي تكون فيها البطاطا، والفوق ديري فيها اولا ديري فيها هذوك لي غونجمون بحال اللي حطوا فيه هما، ولي ليغوم لي فخوي لي تروك، وتحطيهم بحال هكذايا حدا الكوزينه ديالكم. بلوس عندي لوندغ وحده حدا الكونجيلاتور، نقدر نديرو تما ويجيني بارفيتمون. ولكن جي ايزيتي فريمون، جي ايزيتي في لو ديرنيير مومون كنت بغيت ناخدو. جو مو سوي دي صباري نسالي مع الصالون حنان، اي ابخي ربي يحن. بالنسبه للوكوا اللي قلت لكم فيه تخفيضات اولا فيه ليكيداسيون، اولا كومون يسابيل كي كيقولوا له لي برودوي نتاع ليكسبوزيسيون، يعني هاد الكراسه كانوا في المغازه بحال هادو دابا اللي كنوري لكم، يعني الناس جربوهم جلسوا عليهم شافوا واش مريحين، خداو واحد في الكرتونه ديالو. بحال الطبله اللي طابلو باس اللي عجبتني، يعني مني غادي ناخذها من الكرتونه ديالها، ما ناخذش هذاك الموديل. واش فهمتيني؟ الا خديت هذاك الموديل راه غادي يحسبوا لك بنفس الثمن، باسكو هذاك الموديل باقي كيجيبوا عليه. سينو هاد لي موديل هادو كيف شفتوا هاد الطبله كانت دايره 200 وكيك، حمقتني دايوغ هاد لا طابلو باس، سطاتني فريمون. كنت غادي ندي هادي، عجبتني بزاف. مي جي بيان ريفليشي انها ما غاديش تجيني مع لا ديكو ديال الدار ديالي. سينو ديك الطبله موديل ديكسبوزيسيون، ولكن ما يعاودوش يجيبوه، سي بور سا داروا فيها 50%. هاد لي فوتوي عاوتاني ما غاديش يعاودوهم، سي بور سا داروا فيهم 50%. الكنابي عاوتاني الموديل ديكسبو داروا فيه 30%، حتى هو ما يعاودوش يجيبوه. الماريو اللي موراكم، اما هادو لا، هادو هي دي طابل اولا دي زيتاجير نتاع الطواليت وديك شي حاجاكم خلاوهم هنايا. مي سينو هاد لي موديل ديكسبوزيسيون، الكرسي ديك تروك هكذا ما يعاودوش يجيبوه بحالهم، سي بور سا كيبيعوهم بهاد الثمن. سينو الا عجبك ان كنابي مثلا اولا واحد الحاجه في المغازه وكانت بحال هكذا مفرشه ديجا وكيجيبوها باقي في ستوك وما بقاش عندهم في المغازه، كيقترح عليك جوج الحاجات: يا اما تاخديه بنفس الثمن ما كينقص لك فرانك، يا اما كتستناي كتدفعي لا كوموند وكيجيك من بعد 10 ايام، ان موا، دو جور، سا ديبون، وكتستناي لا كوموند ديالك اي سي تو. سينو كتاخديه بنفس الثمن ولو انه يكون اكسبوزي هكذايا في المكان. هادشي الا كان الموديل غادي يجيبوه. صراحه هاد لا لومب حمقتني ديال العود، سطاتني، ولكن الثمن كان سخون بزاف. الثمن كان 1249 اورو باش تاخدي واحد لا بلونط وديري لها ان بروش ديال الشجره فريمون. سينو عندهم لي كانابي بحال هكذا فريمون، ما عرفتش واش كانابي عندهم الكفخ لتحت اولا عندهم لي ماتلا لتحت، باسكو هذاك الكري عنده بلوزور تجبدي من بزاف د البلايص. الو ما عرفتش واش كاين الكفر تخبي فيه حاجات ولا هذا. سينو اخيرا نجيبكم للطابي اللي هبلت عليه ديجا المره اللي فاتت، وقلت لكم ناخذو ان شاء الله مني كبر شويه سام. دابا كيلصق لي سلايم لي باتا مود لي في طابي، قلت لك غالي، قلت لكم غالي بزاف. وكان تما ديال 200 et quelques parce que كان 60 160 فوا 200. ودابا يا جبتكم ليلو هو هذا البنات، الطابي اللي حماقيت عليه واللي غزال واللي خديته. دابا يا هو هذا الطابي اللي غادي تشوفوا معايا في الفراش ان شاء الله. خديت هذا نتاع 200 اورو البنات باسكو بالحكم ما كانش عندهم هذاك الاخر نتاع 280 ولا ما عرفت، كان داير 300 اورو تقريبا. ما لقيتوش، كان فيه 160 على 200، انايا 140 على 200 غيجيني بارفيتمون في الصالون. ولكن دائما عندي ديك الطبيعه اللي كندوزو تحت الكنابي وكندوزو تحت الميبل تيلي، وماشي مزيان حيت هذا فريمون شوفوا مخدوم ولا اونلاين، المهم تاع اللين ولا لا ما عرفتش كي كيسميوه، مكتوبه ب ال ا اي ال ا اي ان او جو كخوا. المهم هي مكتوبه هنايا. داير 200 اورو البنات، سي با دوني بوغ ان تابي، مي كيسطي وعجبني بزاف وبقى لي في عقلي، وهو اللي ديت البنات كيسطي فريمون. هو اللي ديت وهو اللي غادي نفرشو ان شاء الله مع الكنابي. غادي نوريكم كلشي اللي غنشريو، ما مفرشه حتى حاجه دابا في داري، ما كاين والو حتى ان شاء الله. دابا اوني لو 7 مارس، لو 20 مارس ان شاء الله غادي يوصلني الكنابي ديالي. صراحه باقي لي كتر من 10 ايام كوموندي، المهم كتر من 10 ايام غادي يوصلني الكنابي ديالي ان شاء الله. وداك ساعاتي دابا صراحه ملي شريت كلشي بقى لي غير موبيل تيلي اولا الموبيل ديال التيفي. صراحه راني باغيه الكنابي ديالي الصراحه. في الاول ما كنتش بغيتو، دابا تو سويت قلت زعما صبر شويه هذا
فوالا زعما قبل ما يجيبوه لي للدار خاصني نكون عطيت للسيده هذا الكنابي هذا. اي فوالا. مي فريمون الي سوبر كانون. سينو انا اللي عندي دابا عندي هذا الموديل هذا اللي فيه ديك الشراطي في الكحل وباقي جديد حتى هو خديته ب 100 اورو. اللي غزال بزاف خديته من بوتنيت فن. هذاك غادي نخبيه ونخليه منين نبقى نصبن هذا ولا نديه يدير لافاج اسيك في البلايص اللي كيغسلوا فيهم الطابيات كيغسلوهم بثمن مناسب بلا ما كيضيعوهم. ونبقى نطلع هذاك ونشونجي مره منين بغيت نشونجي اللوك كيتو. باسكو فريمون جديد حتى هذا اللي عندي الموديل اللي عندي حاليا في الدار عاجبني بزاف وشريته بالعشق. سينو كاين هاد لا طابلو باس اللي فنه غير هي كتاخد الحجم شويه اكثر وغادي تصيغي لي شويه لا شومبر. وكاينه هاد هادي tu peux la considérer comme une table basse. حمقتني عندها العود ملصق مع بعضياتو وفي التالي عطاو له تقطيعه وحده وجات كتحمق. صراحه جات في المنظر غزاله بزاف. كاين بزاف د الحاجات بحال هكذا البنات. طولت عليكم في المغازه ولكن كنحاول نشرح لكم كلشي اللي كاين. البنات يشوفوا كلشي اللي خارج. عارفه بلي كاين دي مغازا نتاع الترك اللي خادين دابا يا طوندونس كي غنقولوا فيهم داكشي نتاع كلاسيك كي غنقولوا اولا داكشي الشيك. انايا الدار ديالي شويه ستيل مودرن كي غنقولوا. ستيل ديال لو بوا ستيل كوكونينغ دي تروك بحال هكذا نتاع ميزون دو مود. الوغ ما يمكنليش نمشي عندي صالون فيه طبوقه وفيه هذا وندير شي حاجات اللي غيمشيو كلاس و جو سي با كوا سا فا با افيك. ما يجيوش معاهم نهائيا. الوغ سي بور سا كل واحد كيمشي على الديكوراسيون دارو. انا يجي بيان هاد لوندغوا هذا نتاع لي دغا ديال الناموسيه باسكو فريمون يسون كانوا زوينين بزاف. و ستيل ديالهم غزالين ولكن لو دغا ديالهم لو موان شير كيبدا من 100 اي كالك اورو. عندهم هادشي غالي بصراحه ولكن نصحكم بشيئين عندهم في لي دغا واعرين. والحاجه اللي نسيت ما نبشت فيها بزاف حيت كان يدي عامر بالتليفون هما لي كادغ باسكو اخيرا جبرت جابوهم لي كادغ كبار. بغيت نبدل الكادغ اللي عندي في سالامونجي ولقيت لي كادغ كبار ولكن ابخي مشيت شفت السيد حيت كان قال لي انا جاي. مشيت شفت السيد اي فوالا ونسيت ما شفتهمش. فوالا الغزيوله ديالي الديسيزيون الاخر اللي بقالي بالنسبه للصالون. ديسيزيون هو هاد لا جولي طابلون بوا البنات اللي خديت اللي دايره 150 اورو. تهبل لو بوا ديالها سي ان فري بوا كيف غادي تشوفوا. السميه ديالها راه بانت لكم فريمون تسطي. وخديت معاها ان جولي فاز اللي فيه اللون ديال الطابي. الا شفتو طابي في التحت والفوق عنده واحد النوع ديال الاجوري ديك اللون اللي خرج دابا. الو خديت معاه هاد لو جولي فاز هدايا. وخديت هاد لي بلوم هاد لي بلوم هادويا اللي غنديرهم في الفاز وندور عليهم. المهم بدلتو صافي خديت واحد يكون بروبر بلوس. درت ندير فيه هاد لي بلوم هادو كيف كتشوفوا ان بوتي فاز كيمشي معاه لي بلوم كبار. خاص غير تكوانسيه من الجنب ويجي مزير. كيف قلت لكم غزولات هذاك اللون الاخر اللي كيشبه الطابي ديالي خديته عاوتاني هذاك اللي فيه ديك تيدرين اللي قلت لكم مسميين تيدرين. هذاك القمح حنا كنقولوا له بالريفيه ثيدرين يعني الا سمعتو ثيدرين تعرفوهم باللي هو هذا القمح هذا ما خلاوهش ناتورال. كاين ناتورال وهذا صبغوه بديك اللون الاجوري اللي خرج دابا. وانا شنو بغيت ندير هاد التيدرين هادو نقطعهم ونديرهم دايرين على ديك لي بلوم و يجيو في الوسط ديال ديك الفاز يعني تيدرين يجيو حادرين وهذاك لي بلوم البيض غيجيو طالعين هكذايا. المهم غادي يعطي منظر ان شاء الله. مي بوغ لانستو دابايا غادي نخليهم حتى من بعد. المهم غادي يجي يمكن نفس الحجم ولا نقطع منهم شويه باسكو يسون فغي ماشي بلاستيك. الو تقدري تحكمي فيهم وكيبقاو مزيانين بزاف البنات. سينو كاين دي بوكي اللي غزالين عاوتاني. كاين بحال الخزامه لافوند البنات اللي ما عارفين شنو هي الخزامه. كاين الالوان اللي غزالين تقدروا ديروا بهم اللي عجبكم. فوالا حتى لهنا لا جورني كانت ماشيه مزيانه البنات فريمون لا جورني كانت ماشيه او توب. كنت مزيانه ايتو حتى لا سمح الله اش غنقول لكم يعني فريمون الانسان ما كيكونش ضارب الحساب لبزاف د الحاجات بزاف د الحاجات ما كيكونش ضارب لهم الحساب. شريت كنابي ديالي في النهار اللي خديت فيه الكنابي. فرحانه بزاف النهار داز مزيان. السيد دار لي ان ريدكسيون سون دوموندي كنقولوا. البنت جبرت لي ديك الكابل في نتاع لابا نتاع سام بلا ما نخلصوا بلا والو. يعني كان النهار مزهور كنقولوا فيه الزهر وفيه دي بون شوز. هذا كان لو لوندوما فهمتوا. انا وقعت لي واحد الحادثه نتاع السياره البنات ما شكيت عليكم والبعد عليكم والبعيد علينا. واحد المراه اللي ما دارتش اتونسيون اولا كنقولوا مغفله شويه باسكو ديك السوقه اللي دارت ماشي هو هذاك. ما يمكنش انك تسوقي في شي بلاصه وديري هذيك الحاجه.
ما علينا، غادي نوري لكم الديتاي ونشرح لكم كلشي من بعد هذا المقطع هذا. وان توكا كنت ماشيه غادي نخرج نمشي نخلص، وانا ندوز في هذه الوساده هذه اللي دايره شي 24 اورو ولا 23 اورو، فيها نفس اللوان اللي عندي في الطابي ونفس اللوان اللي غيكونوا في الباز. الوغ في الكنابي عندي كلشي اللوان نيود، الباج كنقولوا. وهذه تحط غير فوقهم باش تعطي ان غابيل ديال لو بوان اللي عندي وديك الشيء كله. المهم بنات، دابا نخليكم مع لاكسيدو اللي عملت والطوموبيله كي رجعت. ها انتم البنات نوريكم دي زيماج انها خرجت هذاك لو بودو بلاستيك من التحت، خرجته بالضربه كيف غادي تشوفوا من هنا، تخرج من الجنب، وديك الابيض كله جروحات. وكاين امبوس اللي دارتها لي هنايا كيف كتشوفوا، غاد دخلت هاد البلاصه هادي، ما عرفتش واش كتبان لكم فوق الرويضه فين كاين ديك لو بودو بلاستيك، الفوق منه كاين واحد الدخله، واحد الدخله، وكاين هاد البود بلاستيك. هادشي كله البنات رجعت مشاغيغ باش تباركي وما شافتش اللور ديالها واش كاين ناس ولا، يعني فريمون دي تروك بيزار كانت قوريه. هناك راني مسحت شويه، وقع واحد الحاجه، واحد المراه كانت باغا تاخذ واحد البلاصه وهي دير مشاغيغ بلا ما تشوف شكون اللي موراها، ني غيان دوتو. ضربت لي الطوموبيل من هنا، غريفتها هنا، غريفتها حدا الكاميرا هنايا. المهم واخا مسحت الكاميرا مي كتبان كوميم، مغريفيه هنا. هنايا محيد اللون كيف كتشوفوا، هنايا غريفتها اوسي. هنايا الا كتشوفوا هذا لو بلاستيك مخرج. الوغ عملت معاها الكونستا ايتو. صبروا نحل الطوموبيل بعدا، حيت انا مشيت بالطوموبيله دابا. نتوما تشوفوا هاد اللقطه هذه تشوفوها في شي فيديو اخر، ماشي في نفس الفلوق اللي صورت لكم انايا اليوم. مي فريمون كنت فرحانه، حيت انا اليوم هو النهار اللي شريت فيه الكنابي، فرحانه بالكنابي تو. مي فوالا ريغارد لي جون دي فوا كيديروش اتونسيون، مي هي لا فواتور ديالها سي دو لا سوسيتي اللي خاصها. وانتو كان ما بغيتش نوري لكم السميه وهذا، بغيت غير نوري لكم على ود الكونستا. الحلاوات ديالي في هذه اللحظه اللي انا كنوريكم كيفاش ديروا الكونستا الا مثلا وقع معكم شي حاجه. انايا دابا اليوم هذا النهار هذا، يعني غدا الاثنين ان شاء الله انا كندير لكم لحد المونتاج دابايا. وغدا الاثنين غادي يجيو لاسورونس ديالنا، حنا دفعنا لها الكونستا، عرفت بلي لا فوت ديال البنت بيان سور، ديال المراه اللي دخلت فيا هي الفوتيف. ودرسوا درسوا الدوسي ايتو، قالوا لنا بلي ما يتزاد علينا والو لا في الشهر لا في غيان دوتو، وغيجيو يتكلفوا بالطوموبيل نهار الاثنين ان شاء الله، يجيو يديوها. وقالوا لنا غيجيبوا لنا اون فواتور باش نديبانيو بها. مي فو كو ما عندنا طوموبيله اخرى، الوغ اون فا بروند نوتر فواتور وهما يجيو ياخذوا الطوموبيله ديالنا. سا فا بروند يمكن لا ريباراسيون سا فا بروند دو جور ا 3 جور. يعني كلشي هادشي واخا انت ديري اتونسيون يقدر يجي واحد الانسان اللي ما غاديش يدير اتونسيون. كيف كنت كنحاول نشرح لكم هنايا، هو لا فواتور هي نتاع السيده، ولا بلاص هنايا هادشي عمرته، يعني لا فواتور نتاع السيده. وهنايا كان الباركينغ، وانايا كنت مورا السيده. تصوروا معايا ان السيده كانت كنتمشاو موراها ما دايره لا كليونط ولا والو، هي تقشع واحد البلاصه هنا، مع كان ديك الشارع ديال سيفوغا ديال السونطر عامر ما كاينش لي بلاصه، هي قشعت هاد البلاصه وهي ترجع ماشيه غير ديريكت وما شافتش موراها. زعما راه كانت في الشارع بومبي، يعني فريمون فيه لي فواتور وهي دير لي جدرا، يعني الضربه كانت مجهده. سي بوغ سا خرج ديك لو بو دو بلاستيكيتو. هنايا مكشيه بصبعي لا سيناتور ديالي، سينو كيطلبوا لك فين كاين لا دغوات فين مكتوب بلو جون، تمايا انا اللي كنعمر لا فواتور بي. ولا فواتور هي ديال السيده اللي غلطت. وهي راه الشركه ديالها هي اللي غادي تخلص لاسونغونس وديك التخربيق، هي راه الطوموبيله ديالها كانت ديال الشركه. مي سينو كيطلبوا لك تعمري لو كونطرا ديالك هي د لاسورونس، كيطلبوا لك تعمري تمايا السميه ديال باش مكتوبه الطوموبيل، حنا مكتوبه بسميتنا بجوج انا ومراد. وكيعمروا لك تمايا، خاصك تعمري تمايا الاخر لادريس ديال لاسورونس ديالك، دي تروك بحال هكذايا. اون توكا والضربه فين مكتوب هنايا 11 11 كيقولوا لك الضربه ديال الطوموبيله فين جاتها. انايا الطوموبيله ديالي هي نقولوا اللي مكتوبه بالاورانج، انايا درت لهم العلامه تمايا فين جاتني الضربه، وكاتبه كوتي غوش، وهي عندها في لاغيير دغوات كيف مكتوبه هنايا. فوالا المهم بحال هكذايا الغزوله ديالي. حتى انا هذه اول مره غادي نكتب فيها كونستا، شفنا حتى هي السيده كانت اول مره، الوغ شفنا بجوج وبقينا نعمرو. كيطلبوا لك حتى النيميرو د لا كارت غريز بيان سور وتو. كنا نسينا ما عمرناش ديك الفوق. المهم كتعطيها الورقه الا لا سمح الله وقعت لشي حد. حيت هنايا حنا اللي كنعمروا الكونستا، ماشي بحال في المغرب البوليس هو اللي كيعمر الكونستا. ما علينا. المهم كاينه واحد الورقه اون دسود هذه ملي كتكتبي في هذه كيتطبع في الاخرى، باش الاخرى كتعطيها للسيد الاخر اللي دار الغلط، اولا باش يدفعها لاسورونس ديالو اولا الشركه ديالو. انت كتخلي دائما الاصليه،
والعكس صحيح، إلا غلطتي دبّر راسك حتى هُما يعطيو لك هاذيك الأخرى، وكتسجلي من بعد الفوق لا دات وهذه هذيك نسيناها الفوقي كاع كاين لا دات ديال لو جور والساعة إكزاكت وقعت لاكسيدون اي تو، تمايا كتعمروهم البنات حتى هُما ما تنساوهمش، وصافي الإنسان الحمد لله جات بسلامة كنقولوا، وهذا ما كنتش نقدر ما نديرش الآخر باسكو لي ريباراسيون تاع الحاجة مرسيدس يلاه خارجة هاد العام يعني امبوسيبل أنه لا ريباراسيون ديالها تكون هي ساهلة، سي بور سا ما يمكنليش أنني جو ليس باسي كنقولوا حيت هي دارت لا فوت غاف وما شافتش كاع موراها يعني فريمون كان خاصها غير تشوف أمها كنت ما عرفت كيكون الشارع خاوي وكنشوفو مورانا مي فوالا وغوزمون ما كانش شي دري صغير ولا شي حاجه هكذا وصافي الغزوله ديالي كنتمنى يكون عجب لكم الفيديو والفلوق معايا انايا خديت اللي خديت وريته لكم وكنتمنى انه يكونوا عجب لكم الذوق ديالي وداكشي اللي خديت الطبله الطابي لي زاكسيسوار بقى لي غالو موبيلتي والصالون كله غيسالي ان شاء الله وفوالا نشوفكم فيديو اخر لايك ما تنساوش البنات ونشوفكم ان شاء الله غدا فيديو جديده ما تنساوش البنات كاين لي زاكسيسوار كلشي نيزيتي با طلو طليله Bisous ليكم 30% jusqu'à demain, Inch'Allah. Bisous. Mouah.